السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم الكلام غادي يكون على أشرف حكيمي ونصير مزراوي والخبر الرسمي لانتقال الكابيتانو رومان غانم سيف للدوري القطري. نزل الخبر ميكتو، داكشي علاش هبط دابا واشترك في القناة وفعل زر الجرس وحط الرأي ديالك في التعليق، حط فيه الرأي ديالك ضروري، حيت الرأي ديالك ضروري يا عزيزي المشاهد. ويلا نبداو الفيديو ديالنا. صباح الخير ومساء الخير يا للروح. ونبداو بالخبر ديال أشرف حكيمي واهتمام مانشستر سيتي به، فهو أمر عادي جدا، وأنهم اهتموا لك بالأحسن ظهير أيمن في العالم فهو أمر عادي. فالأمر ديال الانتقال ديال أشرف حكيمي لمانشستر سيتي فهو ضعيف جدا، وكنشوف أن الفريق الباريزي مستحيل يفرط لك في أحسن ظهير أيمن في العالم، خصوصا أنهم كينافسوا على تشامبيونز ليغ، وأيضا بقدوم لويس إنريكي فراه ما غيفرط لكش في اللاعب، ويمكن إلا جاهم شي عرض بوغري في الإدارة ديال باريس سان جيرمان يمكن لي انهم يبيعوا لك العقد ديال المغربي اشرف حكيمي، وديك الساعة تكون هضره واحدة اخرى حيتاش غيكون لماني. وخصوصا ان مانشستر سيتي كاين احتمالية كبيرة وكبيره ان كاي ووكر غادي يدخل لك النادي البافاري، وان المدرب توماس توخيل مهتم لك ومعجب لك بكاي ووكر، وديك الساعات الى انتقل لك كايل ووكر الى النادي البافاري فنصير مزراوي خاصو نقول له اطلق ساقيك للريح وقلب 6-9 على داك النادي وانتقل لك لشي نادي واحد اخر. علاش؟ حيت الاساسية ما غاديش تحلم بها، خصوصا مع هذا المدرب هذا اللي شفنا معاه ايامات كحلة سهلة اللي كانت مع زياش، يعني راه والله حتى بزاف مع هذا المدرب هذا راه شفنا معاه شي ايامات مع زياش راه بزاف، ما بغيناش نفس السيناريو ونفس المسلسل يتعاود لينا مع نصير مزراوي. داكشي علاش الا لقيتي شي نادي ما احسن فكنقول لك انتقل ليه، حيتاش الا مشى طاح لك كايل ووكر وانتقل لك النادي البافاري وكاين احتمالية كبيرة وكبيره انه غادي ينتقل، فكنقول نصير مزراوي شوف لك شي نادي اخر وما تسكتش على حقك. صراحة ما كنخافش على هاد اللاعب هذا، حيت واحد اللاعب اللي ما كيسمعش حقه واخا ما عرفت شنو يكون، راه نتوما شفتوه، وهذا الشيء اللي عصب لك توماس توخيل. ونمشيو دابا لواحد الخبر اللي رسمي صراحة واللي ما حملتوش صراحة، وخصوصا أن رومان غانم سيف راه بغيناه في كاس إفريقيا، ولكن كتبقى حرية ديالو، يبغى ينتقل لك لذاك النادي وهذاك الشيء يعني حرية شخصية ديالو. ورسميا على حسب ما ذكره الصحفي سانتي اونا، رسميا ان رومان غانم سيس انتقل لك الى الدوري القطري، خصوصا عند السد القطري، والقيمة ديال الصفقة هي 2,500,000 اورو، بالمغربيه هي 2,500,000,000 ديال الدرهم مغربية، زائد مكافآت، والعقد يمتد الى 3 سنوات. وايضا في الساعات الاخيرة غيجري فحوصات الطبية، والخيار ديالو على حسب ما ذكره سانتي اونا انه كان خيار عائلي. وتمنوا ليه كل الخير، وتمنوا لجميع اللاعبين المغاربة مسيره موفقة، وايضا تتمنوا لهم كل خير. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.